السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يسعد لي صباحكم مساءكم بكل خير ويعطيكم الصحة والعافية ويعطينا قولوا آمين. رجعناكم بأكلة طيبة كتير بدكم تعجبكم تدعونا عليها، هي المنتو الأفغاني. بدكم على بركة الله صلوا على النبي وقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. نص كيلو لحمة مفرومة، بدكم بصلة مفرومة، شوية صنوبر، معلقة صغيرة كاري، معلقة صغيرة كركم، معلقة صغيرة كمون، ملح وفلفل. فهلا العجينة شو هي؟ عبارة عن كاستين طحين مع كاسة مي، معلقتين زيت، معلقة سكر، ومعلقة صغيرة ملح. خلطناهم مع بعض، دهنتها بشوية زيت، لفيتها وخليتها 4-5 ساعات. هلا نخلط الخلطات كلها مع اللحمة. هلا مثل ما شايفين بلت بإيدي بالمي وباخذ شقفات من اللحمة وبساويها مدورة طابات صغيرة بحجم الجوزة الكاملة. شايفين شلون؟ فردت العجينة، شايفين شلون مطاطية طرية ولا أحلى منها؟ فهلا هي شايفين شلون بزبدية أو كاسة مدورة ناخذ عجينة من هالعجينة الكبيرة مشان نحشي جواتها اللحمة. شايفين ما أحلاها؟ هلا هاي نحشي جواتها اللحمة، ناخذ كناراتها هيك بنقدمها على بعض، بنساوي من فوق شوي وبنساوي أكتر، من فوق لجوا بنساوي أكتر مثل ما شايفين، من فوق لجوا بنساوي أكتر، وهكذا حتى نساويهم كلهم. شايفين شلون بتطلع؟ ما أحلاها، هيك بتطلع. وهلا بنحطها على جنب، بنغطيهم طبعا مشان ما يشفروا، ونساوي أختها وهيك. وشايفين على طنجرة فيها مي. هلا هاي بندهنها الصينية بزبدة أو زيت، وهلا حطيناهم على البخار بنغطي الطنجرة ل 20-30 دقيقة. شايفين شلون استوى لونه صار؟ طيبين كتير. هلا نساوي الصوص نحطه على وشهم ونقدمهم. مشان الصوص بدنا دبس فليفلة، دبس بندورة، بدنا توم، بصل، كمون، نعناع، جرام مسلة، بدنا ملح وفلفل. حطينا البصلات بالزيت، بعد شوي بنحط لهم تومات وبقية المكونات تبع الصوص الحمراء. حطينا البهارات ومثل ما تكون المية ودوقوها. إذا بدها ملح أكثر قال شوفوا، يعني تكون يعني لا مريئة كتير ولا سميكة كتير، بالوسط. وبالنسبة للصوص البيضاء هي عبارة عن الساور كريم مثل ما شايفينها هاي، مع توم، نعناع، فلفل وملح. بدكم فلفل أبيض بصير. هاي هلا مخلطة، بدها ملح، بدها شوية نعناع أكثر، يعني شوفوا انتم. خلص المنتو مع الصوص تبعاته الحمراء والبيضاء، تحطوا عليهم الصوص اللي بدكم اياها. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتدعوا لنا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء وعندكم سؤال ابعتوا لنا على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.